داك الفلتر اللي دايرة في وجهك. ما دايرة والو. ها ها ها, ها وجهي هذا، ها. حطي التليفون على شي بلاصة وحيدي داك الصباغه اللي دايرة على وجهك. تاش من صباغه؟ داك الفلتر اللي دايرة في وجهك. ما دايرة والو. ها ها ها, ها وجهي هذا، ها. واش كتخنزري فيا هيك لاباس؟ وانت كتقول لي الصباغه اللي في وجهك. كي دايرة بخير؟ لاباس، كي داير انت؟ شي مزيان؟ الله يكبر فيك. ما ديش عليا، يلا ما يلا تنشرب اتاي. كاين باس، كنديوش على السر فقيه، كنديوها على الهضرة مزيانه. الله يحفظك. واش لا، واش راك دايرة شي فلتر ولا لا؟ لا، ها انت، ها كنت فلتر كنطلع. ها مرحبا. اسمك الله؟ سميتي ساره. ساره، ساره ما عمرك ما تزوجتي ولا؟ لا jamais. شحال في عمرك؟ 29 عام. احنا بدينا في السلويه. شنو نجيب la carte؟ راه حافظه القانون. ساره 29 عام، فين ساكنة؟ ساكنة في المغرب، في كازا. المغرب في كازا. ساره 29 عام ساكنة في المغرب في كازا. اش كديري في كازا؟ خدامه في الشركة ديال ال tourisme، tourisme company. اش كيديروا هادو؟ ما عرفتش اش كيديروا. بحال اللي بغى يسافر لشي بلاد اخر نصوبوا ليه فيزا، كناخذوا ليه اوتيل، كلشي كنديروا. هكاك. يعني بحال قلتي guide. ماشي guide، كنصوبوا لك وراقيك وكلشي. واخا قولي لي يا ساره، ياك ما كتكمي ولا كتشربي ولا كديري شي مصيبة كحلة؟ ما كنكمي، ما كنشرب، ما كنشيش، ما والو، كنصلي. كتصلي؟ كنصلي. وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال بغيتي يكون في عمره؟ من 31 32 حتى 39. عطيتيني شحال من رقم دابا؟ من 31 ل 39 ياك؟ من 31 ل 39. وهاد المواصفات ديال هاد الراجل؟ واه، يكون كيخاف الله bien sûr، يكون طموح، كيخدم مزيان. وتا هو ما يكونش كيشرب، ما يكونش فيه شي بليه خايبة. هاكاك. وما عندكش مشكل يكون فين ما كان؟ لا لا، فين ما كان على حساب. كيفاش على حساب؟ وعلى حساب على فين يكون. دابا قولي لي اللي كاين دابا، قولي لي من الاول باش ما وانا قلت تخلينيش. لك ما يكونش عاوتاني في كينيا ولا في الصومال ولا. لا، انا كنهضروا المغرب، اما المغرب ولا الناس، حنا تنهضروا الولاد البلاد اللي في المغرب ولا خارج المغرب عادي. في المغرب يكون كازاوي. كازاوي. كازا. ولا ما كانش كازاوي؟ لا. اييه طلعوا لك واحد الكازاوي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كازاوي اخويا؟ لا، رباطي. الله اكبر. دير الكاميرا ديالك. انا ما عجبتنيش اخويا، انا هاد البنت هادي ما اش قال هادي؟ صافي يا رفقي. اش قال؟ اش قال؟ والله ما سمعتو. اش قال؟ والو. والله انت تقول لي اش قال بالله ما سمعتوش اش قال. لا ما نقولش لك اش قال، ويلي. اش قال الدري؟ اش قال؟ اش قال؟ قال لك مبلي مبلي. قال ويلي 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 والله حرام هذا، والله يا وليدي اللي تزقلتي منا. والله ما سمعتو بالله. يلا عندنا ساره 29 سنة اللي شوف. حطيت لك ياك تتلقى ليا ونبقى طالعه.